نكمل علينا لو فورماليزم ماتيماتيك. دونك من بعد ما هضرنا على فونكسيون دوند غادي نهضروا دابا على لي فيكتور. غادي نهضروا على نوطاسيون ديال ديراك، كيفاش ديراك شاف هاد لي فيكتور او هاد لي فونكسيون هادو. Donc, définition, un état physique, il est déterminé par la donnée de la fonction, donc, soit par la donnée de ses composantes sur une base. Donc, l'état physique de la particule, ou les propriétés physiques de la particule. Parce que les propriétés physiques, on automatiquement soit la position, soit l'impulsion, soit l'énergie, soit le spin. Donc, on a des questions, c'est que tu la particule. Donc, il a بغيتي تجبد هذوك لي كيسيون ديالك شنو خصك لا دوني ديال واحد لا فونكسيون دون اللي هي بسي دو ار اللي كتنتمي لسي او اللي كتنتمي لاف. دونك هذه سي اون فونكسيون دون. دونك كنبداو بواحد لو بوستيلا تو ايتا كوانتيك دون بارتيكول. دونك غير تسمع ايتا كوانتيك دير انت في بالك راه هي واحد لا كارت ناسيونال اللي فيها لي بروبريتي ديال لا بارتيكول. دونك غير تسمع ايتا كوانتيك راه اوتوماتيكمون قصد بها لينيرجي ديال لا بارتيكول، لا بوزيسيون ديال لا بارتيكول، لامبولسيون ديال لا بارتيكول، سبين ديال لا بارتيكول. دونك هادشي كامل، هاد لي بروبريتي كاملين ديال لا بارتيكول ديالك كنسميها ان ايتا كوانتيك. دونك هاد لي بروبريتي فين كاينين فواحد الفيكتور. هذيك الفيكتور اولا هذيك لا فونكسيون دوند اللي قلنا كتنتمي لواحد ليسباس فوق اللي هو اف. دابا ديراك غادي ياخذ نفس لا فونكسيون، غادي يقول بما ان هاد الحوايج هادو كيتصرفوا كوم دي فيكتور، علاش ما ناخذهمش دي فيكتور ونخدموا بلي فيكتور، وغادي يحط لي نوطاسيون ديالك. دونك فيكتور في لا فيزيك علاش بيان سور تقدر تسولني تقول لي علاش زعما يخدموا بلي فيكتور وما يخدموش بلي فونكسيون. تو سامبلومون حيت دونك الا خدمنا بليسباس f ou l'espace de carré sommable, ce sont des fonctions. Il a que مثلا دير لي la somme ديال deux fonctions. كنعرف بان la fonction شي حاجه دايره بحال هكا. قلت لك دير لي la somme ديال deux fonctions. دونك الا بغيتي تحسب la somme psi 1 زائد psi 2، هذه مثلا هي psi 2. دونك راه شي حاجه معقده شي شويه، كتبان لك هنا بان شي حاجه معقده. مي الا قلت لك في لي فيكتور في ليسباس ديتا غادي نسمي ليسباس ديتا، الفيكتور ابقى نرمز لها شي حاجه بحال هكا. هذه نوطاسيون ديال ديراك، هذا كيتسمى البرا. الا كنت دير لي لا سوم ديال دو فيكتور، ما كاين مثلا دير لا سوم ديال دو فيكتور كتخدم لي بروبريتي ديال لي فيكتور اللي هي كتكون واحد اللوزونج. بيان سور هادشي صالح الا قلت لك ضرب لي مثلا لاندا سي 1 لاندا في واحد الفيكتور، ما كاين مثلا منها شنو كدير، يا اما كتكبر لك الفيكتور الا كان لاندا كبر من واحد غادي يكبر لك الفيكتور، ولا كان لاندا صغر من واحد غادي يصغر لك الفيكتور. دونك هنا كتبان لك بانه نخدم بلي فيكتور ما كاين مثلا ما نخدم بلي فيكتور احسن من لي فونكسيون. فونكسيون كتكون معقده، غير لاديسيون راه معقده شي شويه. حركه ضربتي في واحد الفيكتور، حركه اللي درتي هاد لوبيراسيون هادي لاندا بسي 1 مثلا لاندا 1 بسي 1 لاندا 2 بسي 2 اكسيتيرا اكسيتيرا. اوكي دونك هنا كيبان لك ديراك بان له بانه من الافضل يخدم بلا الجبر. دونك لا جبر فاش كنقول لا جبر يعني كنخدم بلي فيكتور وكنخدم بلي ماتريس. اوكي نحيدو من هادشي. دونك هذا هو الفرق ما بين ليسباس ديال ديتا و ليسباس ديال لي فونكسيون دو كاري سومال. غادي ديفيني كما قلت لك. دونك ليسباس ديتا بقى رمز له بهاد او هذا. دونك le vecteur ket شنو هي de l'annotation d'état. Le vecteur d'état sera représenté par psi اللي غادي تسمى le ket ديال psi. Donc psi sera interprété comme l'ensemble des composants du ket psi sur une base donnée R jouant le rang d'un indice. غنشوفو هادشي من بعد. لو برا بويسك ديفينيت لو برودوي سكالير اللي ديفينيتو قبل، ديفينيتو بهاد لا مانيير هادي. قلت لكم هو في مثلا في واحد بسي هو في ايطوال فوا بسي فوا ديد ار. هنا كتلاحظ بان البرودوي سكالير في هذا ليسباس هذا ماشي نفسو بحال ار 3. ار 3 الا كتبتي ليه في فوا دبليو راه بحال دبليو فوا في. هنا الا قلبتي الاخر راه ماشي بحال راه ماشي نفس لانتيغرال، راه كتحسبش نفس لانتيغرال. انا راه بسي ايطوال تولي لك وهنا في. دونك هادو نورمالمون راه ديفيرونت. اوكي دونك بويسك هنايا لوردر كيلعب واحد الدور. دونك هنا غادي نطلق واحد لا نوطاسيون جديده اللي هي لو كيت. دونك لو كيت هو هذا كيلعب ليا الدور ديال هاد الايطوال هذا. دونك الا بغيت نحسب في لو برودوي سكالير غادي نبقى نرمز له هكا. دونك هاد في هادي يعني هو اللي غادي ندير له ليطوال هنايا و ديد ار. دونك هنا كيبان لك بان عندي جوج ديال لي تيب ديال لي فيكتور في هاد ليسباس هذا.
اوكي. كاين لي برا وكاين لي كيت. دونك لي برا هما اللي كيعاونوني او باش كندير الانتيغرال، و لي كيت هما هاد اللي ديفينيت في الاول وين ما كتحاديش كاع. اوكي. عليها كاين خصني نفرق ما بين البرا والكيت، ماشي بحال ار 3. ار 3 ما عنديش نفرق ما بين في و دبليو. علاش؟ حيت يمكن لك تقلبهم بجوج، ما كيبدلكش، هذا راه توجور لو ميم نومبر، هذا توجور لو ميم نومبر. اما هنا راه ماشي لو ميم نومبر، يعني بحال الا عندك واحد جوج ديال لي تيب ديال لي فيكتور او لا جوج لي زونسومبل في هذا ليسباس فيكتوريال هذا. اوكي. دونك هذه هي النظره ديال ديراك ديفينيت le bras ou le quête. On montre que E est un espace vectoriel sur C, et que ces éléments sont dotés d'un produit scalaire, ou le produit scalaire okay, où le vecteur phi appelé bras est un élément dual de E. Donc il met E, il définit le sous-ensemble est dual. Il est quand les vecteurs de E هما petits, les vecteurs de l'espace dual هما les bras. Donc il est quand هما les quêtes, les vecteurs de l'espace dual غادي نسميه le bras. OK. Ou le symbole هذا غادي يتسمى le bras quête. Donc la correspondance entre les bras ou le quête. Donc à tout quête correspond le bras, le réciproque n'est pas toujours vrai. ماشي à tout bras correspond le même quête. Donc comme le produit scalaire il est antilinéaire, donc هادشي كامل جايني l'antilinéarité ديال le produit scalaire. Par rapport au premier vecteur, le bras associé au quête, donc il a بغيت نعرف le bras ديال هاد لو كيت هذا كدير لاندا كيولي لاندا ايطوال، و لو برا كيولي كيت. اوكي. دونك رومارك هنا الترميز هذا يمكن نخليه، يعني فاش كنقول لاندا في واحد الفيكتور هو نفس الترميز ديال كندخل لاندا في وسط الفيكتور. هنايا لاندا الا كانت في وسط الاخر في وسط البرا، دونك الا بغيتي تخرجها من البرا خصك دير لها واحد الايطوال هنايا. اوكي. لو برودوي سكالير دو لا نوتاسيون ديراك هو هذا. Il suffit de remplacer virgule par, donc هذا هو la différence ما بين notation الأولى والنوتاسيون الثانية. L'extension de E des différentes notions définies sur E. Donc يمكن لك كما هضرنا في الأول les notions اللي جبدناهم في هاد le sens ensemble يمكن لي نزيد élargيهم ونخليهم في E هذا في l'espace ديال les vecteurs. Exactement اللي خصني يهمني بأن la relation في la base مثلا اختاريت واحد la base discrète ديما كتبقى لا ريلاسيون دورتوغوناليتي هي هادي، غير هنا غادي نخدم البرا والكيت، و لا ريلاسيون دو فيرميتور هي هادي نرمز لها بحال هكا، و نامبورط كيل فيكتور كيما قلت لكم يمكن لك ترمز لها تكتبها على هاد الشكل هذا. و الا بغيتي بيان سور هاد السي اي شنو قلت لكم كديروا كتشد هذيك بسي وكدير لها بحال الاسقاط على يو اي. se traduit par le fait est une base. Donc la base continue كنخدم دلتا. دونك هنا هادي بور اون باز ديسكريت كنخدم بالسامبول ديال كرونيكال، وهنا كنخدم بالدلتا ديال ديراك. اوكي. بسي يمكن لك تكتبها على هاد الشكل، علاش؟ حيت هادي سي اون باز اللي هي دونك هاد لا باز كونتينيو حتى هي تقريبا بحال قلتي جينيراليزاسيون ديال لا باز ديسكريت، حيت انا كنعرفو في الفيزيك او في الميكانيك دو بوين ولا في الميكانيك دي سوليد ديما كنخدمو في واحد اي جي كا. اي جي كا سي اون باز اللي هي ديسكريت، يعني عندها ثلاثه ديال لي فالور سوا الزيرو سوا الواحد. اوكي. مي فاش نبقى نخدم على هاد لي تيب ديال لي فونكسيون خصني نديفيني اون نوفيل باز اللي هي كونتينيو، يعني الا كتبت شحال من اليمون في هذيك في لا باز تقول لي اون انفينيتي ديال لي زيرو. جو بونس لي زوبيراتور نخليهم الفيديو الجاي. دونك نتلاقاو. تشاو.